صحيح صحيح. دريت؟ خير خير. والله ما دريت. خير خير خير. وائل، شو؟ وائل طلق مرته. بشرفك طلق مرته؟ يا سيدي لاحظت على حالك انت؟ لا ما لاحظت على حالي. شو؟ اتضح لي. اتضح لك؟ اتضح لك يعني انه يرافق كلمة دريت منعكسين بشريين اجباريين. هات لنشوف. اول ما الواحد بيسمع كلمة دريت، ايه، اول شيء بيطخي، بيطخي راسه. دريت دريت، بيطخي راسه، بيطخي راسه. بعدين شو بيعمل؟ بيوطي صوته. عرفت؟ ايه انه دريت دريت، شو شو في شو في؟ وشو بيرد؟ لا في مرافق ثالث لهم. شو؟ بيقول له اولاني بيوطي راسه الاولاني وبيوطي صوته بيقول له دريت، ثاني قام دغري بيوطي راسه وهيك بتختفي ملامح وشه بيقول له شو؟ شو في؟ تعال تعال نعيدها، يلا 1 2 3 يلا. دريت. شو في؟ والله ما دريت. والله ما دريت. وائل شو بو؟ والله.